بسم الله ما غتهرسونيش ما غادي نقسموك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا بكم الله جميعا أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا يأتي بكم الله جميعا يأتي بكم الله جميعا يأتي بكم الله يأتي بكم الله إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي واتوني مسلمين ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله تبطل كل عين وحسد بسم الله الواحد الأحد تبطل كل عين وحسد بسم الله الواحد الأحد بسم الله الواحد الأحد تبطل كل عين وحسد بسم الله الواحد الأحد تبطل كل عين وحسد بسم الله الواحد الأحد تبطل كل عين قوية وحسد بسم الله الواحد الأحد تبطل كل عين غادر وحسد بسم الله الواحد الأحد فاجر وحسد تبطل كل عين فاسق وحسد تبطل كل عين حار وحسد تبطل كل عين نظرت وما ذكرت تبطل كل عين نظرت وما بركت تبطل كل عين دنت اقتربت واشتهت وكانت تبطل كل عين تبطل كل عين تبطل كل عين تبطل كل عين نظرت نظرات والدارات اللهم اطفئ حظنا وابرد يا ربي حظنا وانزل لنا وضرنا وشرنا اللهم اطفئ حظنا بسم الله تبطل كل عين بسم الله تبطل كل عين تراكمت بسم الله تبطل كل عين تراكمت بسم الله تبطل كل عين
تراك سلامت بطل كل عين تراك سلامت بطل كل عين عذبت أمرا سلامت بطل كل عين فاجر فاجر فاسق اللهم اطفئ حرما وابرد يا رب حرما وازل اذانا وضربنا وشرنا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله يحسدون الناس على ما آتاهم الله على ما آتاهم الله من فضل فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم صد عنه وكفى بجهنم سعيرا بسم الله تبطل كل عين حاسدة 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 نظرت وما ذكرت تبطل كل عين حاسدة نظرت وما بركت تبطل كل عين غادرة تبطل كل عين فاجرة تبطل كل عين فاسقة تبطل كل عين تمنت زوالا وجمعت التعاسة والشقاء حرما وأبرد حرما وأزل أداها وضربها وشرها اللهم اطفئ حرما وأبرد حرها وأزل أداها وضربها وشرها اللهم اطفئ حرما وأبرد حرها وأزل أداها وضربها وشرها اللهم اطفئ حرما وأبرد حرما وأزل أداها وضربها وشرها لا إله إلا الله وبسم الله تبطل كل عين وبسم
بسم الله تبطن كل عين وبسم الله تبطن كل عين وبسم الله تبطن كل عين عين وحسد بسم الله تبطن كل عين وحسد بسم الله تبطن كل عين قوي وحسد بسم الله تبطل كل عين فادر وحسد بسم الله تبطل كل عين فاسق وحسد اللهم اطفئ حظها وأبرد حظها وأزل لداها وطارها وشرها اللهم اطفئ حظها وأبرد حظها وأزل لداها وطارها اللهم اطفئ حظها وأبرد حظها وأزل أذاها وضررها وشرها أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضل أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضل أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضل أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضل فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا بسم الله تبطل كل عين فاجر تبطل كل عين فاسقة تبطل كل عين حارة تبطل كل عين قوية تبطل كل عين نظرت وما ذكرت تبطل كل عين نظرت وما قرأت تبطل كل عين في الجمال عين في الصحة عين اللهم اطفئ حظها وأبرد حظها وأزل أذاها وضررها وشرها اللهم اطفئ حظها وأبرد حظها وأزل أذاها وضررها وشرها اللهم اطفئ حظها وأبرد حظها وأزل أذاها وضررها وشرها اللهم اطفئ حظها وأبرد حظها وأزل أذاها وضررها وشرها اللهم اطفئ حظها وأبرد حظها وأزل أذاها وضررها وشرها اللهم اطفئ حظها وأبرد حظها وأزل أذاها وضررها وشرها وأبرد حظها وأزل أذاها وضررها وشرها اللهم اطفئ حظها وأبرد حظها واخرج يا ربي من الأجساد والأبدان حظها واخرج يا ربي من الأجساد والأبدان أذاها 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 وضررها وشرها بسم الله تبطل كل عين غادرة بسم الله تبطل كل عين بسم الله تبطل كل عين فاسق
بارك الله اللهم اغفر حرها وابرد يا ربي حرها وانزل لداها وضرها وشرها اللهم اغفر حرها وابرد حرها وانزل لداها وضرها وشرها كل عين وحسن أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا بسم الله تبطل كل عين غادرة بسم الله تبطل كل عين فاجرة بسم الله تبطل كل عين فاسقة بسم الله تبطل كل عين حارة تبطل كل عين قوية تبطل كل عين قوية تبطل كل عين نظرت وما بقرت نظرت وما بركت نظرت وما قالت ما شاء الله نظرت وما قالت تبارك الله اللهم اغفر حرمها وابرد يا ربي حرمها وازل اداها وضررها وشرها اللهم اغفر حرمها وابرد يا ربي حرمها وازل اداها وضررها وشرها اللهم اغفر حرمها وابرد يا ربي حرمها وازل اداها وضررها وشرها اللهم اغفر حرها وابرد حرها وازل اداها وضررها وشرها اللهم اغفر حرها وابرد حرها وازل اداها وضررها وشرها اللهم اغفر حرها وابرد حرها وازل اداها وضررها وشرها اللهم اغفر حرها وابرد يا ربي حرها وانزل يا ربي هداها وضررها وشرها اللهم اغفر حرها وابرد حرها وانزل هداها وضررها وشرها اللهم اغفر حرها وابرد حرها وانزل هداها وضررها وشرها اللهم
وأزل نداها وضررها وشرها. اللهم اغفر حرها وأبرد حرها وأزل نداها وضررها وشرها. اللهم اغفر حرها وأبرد حرها وأزل نداها وضررها وشرها. اللهم اغفر حرها وأخرج حرها وأبرد حرها وضررها وشرها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم زاغت عنهم الأبصار فارجع البصر هل ترى من فطور. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. وجعلناها رجوما للشياطين. وجعلناها رجوما للشياطين. وحفظناها من كل شيطان رجيم. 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 بسم الله الواحد الأحد. تخرج أخلاط العين والحسد. تخرج أخلاط العين والحسد من الروح والبدن والجسد. تخرج أخلاط العين والحسد من الدم والعروق والجسد. تخرج أخلاط العين والحسد من كل عقد وعضو وجزء وطرف في البدن والجسد. اللهم اغفر حرها وأبرد حرها وأزل نداها وضررها وشرها. اللهم اغفر حرها وأبرد حرها وأزل نداها وضررها وشرها. اللهم اغفر حرها وأبرد حرها وأزل نداها وضررها وشرها. اللهم اخرج حرها واطفئ حرها وابرد حرها وازل لداها وضررها وشرها. اللهم اطفئ حرها وابرد حرها وازل لداها وضررها وشرها. اللهم اطفئ حرها وابرد حرها وازل لداها وضررها وشرها. اللهم اغفر حرها وأبرد حرها وأزل لداها وضررها وشرها. بسم الله الواحد الأحد. تبطل حرارة العين والحسد. تطفأ حرارة العين والحسد. تبطل كل عين. تبطل كل عين غادر. تبطل كل عين فاجر. تبطل كل عين فاسق. تبطل كل عين نظرت وما ذكرت. نظرت وما بركت. نظرت وما قالت ما شاء الله. نظرت وما قالت تبارك الله. وأبرد حرها وأزل أداها وضررها وشرها. بسم الله وبأمر الله. تخرج
والبرد وحرارة العين والحسد الصدر والبطن والأمعاء والجسد البرد وحرارة العين والحسد الدم والعنق والجسد البرد والمفاصل والجسد تخرج حرارة العين والحسد العروق والجسد والمفاصل والجسد والجسم وطرف في البدن والجسد اخرج حرها اخرج حرها وابرد يا ربي حرها وانزل اذاها وضرها والشر اخرج حرها وابرد حرها وانزل اذاها والشر اللهم اخرج حرها وابرد حرها وانزل اذاها والشر حرها وابرد حرها واخرج حرها وانزل لداها وضررها والشر وانزل لداها وضررها والشر لا اله الا الله وما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله بسم الله وباذن الله وبامر الله تخرج حرارة العين والحسد تخرج حرارة العين والحسد تخرج حرارة العين والحسد نظرة العيون والحسد قوة العيون والحسد نظرة العيون والحسد حرارة العيون والحسد اللهم اطفئ حرها وابرد يا ربي حرها وانزل لداها وضررها وشرها اللهم اطفئ حرها وابرد حرها وانزل لداها وضررها وشرها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فسيقولون بل تحسدوننا تبطل كل عين عين الجارات عين عين القريبات عين عين الصديقات عين تحصدها تبطل كل عين عين الصديقات قوية الصديقات قوية حار قوية تركمت قوية عذبت قوية قوية بسم الله تبطل كل عين قوية حار قوية غادر قوية هاجر قوية نظرت وما ذكرت صديقا تمنت زوال النعم تحسدها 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 في رزقنا تحسدها في مالنا تحسدها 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 تبطل كل عين تبطل كل عين تبطل كل عين تبطل كل عين حار قوي غادر فاجر فاسق اللهم اطفئ حرها وابرد حرها وانزل لداها وضررها وشرها اللهم اطفئ حرها وابرد يا ربي حرها واخرج حرها وانزل لداها وضررها وشرها اللهم اطفئ حرها وابرد حرها وانزل لداها وضررها وشرها واخرج حرها اللهم اخرج حر كل عين عين القريبات عين عين الصديقات عين عين الجارات عين اللهم اطفئ حر كل عين عين الصديقات عين قوية عين غادرة عين حارة عين
اللهم اطفح حرها وابد حرها وازل اذاها وضررها وشرها. اللهم اطفح حرها وابد حرها وازل اذاها وضررها وشرها. اللهم ابطل اذواعهم حاسدا في البيت حاسدا في السيارة حاسدا. حاسنة في البيت حاسنة في الرزق حاسنة في المال حاسنة. اللهم اطفئ حرها وابد حرها وازل اذاها وضررها وشرها. اللهم اطفئ حرها وابد حرها وازل اذاها وضررها وشرها. تبطل كل عين عذبت وأضربت تبطل كل عين عذبت وأضربت تبطل كل عين عذبت وأضربت تبطل كل عين عطلت والمال محرقت تبطل كل عين ضيعت الرزق والمال. اللهم اطفئ حرها وأبرد حرها وأزل أذاها وضررها وشرها. وأبرد يا ربي حرمة وأنزل أداها وضررها وشرها. اللهم اطفئ حرمة وأبرد حرمة وأنزل أداها وضررها وشرها. لا إله إلا الله وما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله ونعم الوكيل وربنا نعم المولى ونعم النصير. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفيكم شفاء لا يغادر سقما ولا ابتداء ولا ضرا ولا عينا ولا سحرا ولا حسدا ولا ألما. Soy yo, soy el malo, soy el malo, soy el capitán de ellos, de todos los que están en el cuerpo, este cuerpo. Soy la que manejo todos, soy la que manejo todos. No vas a ver nadie que soy yo. Soy... ¡Soy yo! ¡Oh, no, mosca! El canal Malik, si yo voy a buscar una red divina. ¡Mesla! ¿Por qué lo estás trayendo? ¡Nadie quiero que sabe que soy yo! ¡Me está haciendo muy débil! ¡Me está haciendo muy débil! تمشي تخدم بطل حرام قاعده
تفوتوا عليها كلشي تيبغيها بالطلح حرام، حتى الشاف ديالها كيبغيها تتخدم مزيان بالطلح حرام، تيحترموها كاملين ولاد الحرام. واخا دارت بالطلح حرام الفولارة وطلح حرام، ما بغيتهاش دير الفولارة تدير الإسلام وسط الأبهة مع الوالدين والكلب هادوك، ما بغيتهاش تمشي لديك الحفلة وتبدلت إسلام. فقساتني بالطلح حرام، فقساتني مثلات الإسلام في مؤتمر واعر في فرنسا وين في كل شيء بطلح حرام، وهي بطلح حرام تهزدوا ليها شخصيتها. هادشي اللي كتفقسني، حتى أنا كتحسد منها، حتى أنا كتقتلني، كان كتقتلني بطلح حرام. قلبها زوين بطلح حرام تتبغي الخير كاع لعباد الله، كيبقى فيها بنادم بطلح حرام وتتصدق بنت الكلبة، تتعطي لديك هناء بنت الحرام وحاشداها وتتعطيها وكتبخسني وكتعطيها بنت الحرام وهي تحاشداها، تقول كون انا كنت بحالها عندها الدراع انا كاع ما تنقدر نود من الفراش. يلا هادشي اللي بغيتي انا قلتو لك كامل. يلا هادو هما الجوجات الاكثرية، وحتى عدو جتها تتغير منها هكاش راجلها كيبغيها وكيحترمها وكيتهلا فيها، وما بغاتش داكشي عدوزتها، بغاتهم تفرقهم ودايره لهم سحر التفريق. هادشي اللي بغيت نقول لك كله انا قلتو لك، هي عجوزتها دايره لها سحر التفريق، ما كتحملهاش حقاش تغير منها حقاش ولدها كيبغيها. هادشي اللي بغيت غير انا دوبابة، مستسمح على هذيك الاسبانيونيه اللي قلت لك اما تنعرف والو، لا قلت لك وكا دوختك تنعرف ليها، تعلمت منها كتهضر هي الاسبانيونيه قلت الحرام كتعاون عباد الله وما كاع ما تيحملوها تيغيروا منها في نفس الوقت العيالات، حتى الرجاله تيضربوا بها المثل تيقول لك انا كانت عيالاتنا بحالها كابابل خرج لها تيكون ما حداهاش كتهز الدار تهز كلشي، وتتعرف بنت الحرام تسوق حتى في المدينه، مدينه كبيره وبنت الحرام تتقول تقول لها تتعرف تسوق، كنا عكيتي بحال مرت فلانه تهنيني من السوقان. أنا هادشي قلته ليك الحقيقة، الحقيقة قلتها ليك، هذا هو الحسد اللي جات قواني بزاف، أنا دخلت عليه بالسحر، التفريق، الإخوة، والعين الحسد خدمتها ما، تا هي، تا أنا وحسدتها تا هي، أنا وحسدتها بزاف، أكثر كاع ديك السيدة خبيثة. خابته بزاف تتمنى لي الموت، قالت لي كون عماتت بلد الطيب يخرجون نباتوا غير ابن ربي والذي خبث لا يخرج الا نكدا، هي خبيثه انت اخبث منها، انا اخبث ودابا انت من الطريق الاخبر تشد، انا الطريق الاخبر تشد، ما بغيت نشد والو انا مزلع مشتت، انا افكاري مرونه كيف انا مشتت مشتت مجاهد ما عرفتش الافكار، افكارك مرونه مرونه بزاف، انت ما عرفتش من طريق تقبض ما عرفتش، انا كنت متلية في الاحلام بحال كتمارس الجنس مع امراه وكي هي راه انا باش نوهمها بان راه فيها امراه وكتعشقها، راه انا اللي كندير لها داك الشيء الاحلام في الليل، وتنجي حتى من سيفت راجلها وبنت الحرام كتفيق كتفيق ولا الحرام والحلال في الحلم كتفيق، هادو اللي معاها اللي تيعاونوها بنت الحرام. هما اللي كيرخفوها باش كنزير عليها فاش تنتقوى، اكثر هي بهاديك سعيده واو، والطاقه فيها طاقه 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 تنشدها هكا تنجلبها هكا هكا، بغات تكونها ميتة وكسر كي دابا فاش عندها الطوموبيل الجديدة وبغات تموت
واش تقول ليها وهي عزيزه القدام احسن وجبت امها وخدامه مزيان وحتى الصبليون تيبغيوها حتى ديك الصبليون اللي جات تبغيها بحال امها واش تقول واش الزهر عندها وحتى امك انا ما بغيتش ندير ولكن حتى امك خطيره خطيره انت فتان انا فتان فعلا لا جلس انا فتان ما جلسش انا واخا واش راك باغي دابا ما نحل انا النوع ديال الحل راك باغي تزيد تكرفص تعذب وتضحك تعذب وتضحك تعذب غير واحد اللحظه تبكي وفعلا انا منتظره لا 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 انا كديديب وانا كديديب وانا ما عرفتش شنو ولكن هادشي اللي قلت لك صحيح ما بغاش نحلف انا عارف بلي الله موجود ولكن ما بغاش نحلف الله يهديك يهديك الخير مهما كان الحال فيك الخير الله يهديك بغيت لك الخير ان شاء الله بيت الخير بديك العزه والجبروت عزتي والجبروت عرفت انا العزه والجبروت ديال الاله ديالكم يقدر يسفني يقدر ينسك شي يسفك المهم بحال بحال انا عندي نفس التفسير مزيان دابا ان شاء الله حنا بغينا لك الخير ما باغيش نراسك الخير ولا تعب ترجع خير لا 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 واش كاين لحظة كتبها ربي في لوح محفوظ لا تغيرها أنت ولا سحرك ولا من أرسلتك ولا العين الحسد ولا أنا حياتنا مكتوبة نعم ليس بيدي أحد أن يمسح ما كتب في لوح محفوظ أنا محتاج واش محتاج القتلة ديال الله عز وجل أنت محتاج ومددها محتاج لواحد الكتله ديال الراس ولا شتا واش غادي نقول لك مصر الشينواز الله يتوب عليك بصح نقول لك واحد الحاجه هذه الخطه نتاع النبي صلى الله عليه وسلم اعظك اذا ابيت اعذبك اعظك اذا ابيت اعذبك من ياس بصح اذا وصل السيل الزبا وهما غادي وقت محدود عندهم ما نبدل معك الاسلوب لا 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 شت الغواش ديال الالم ديالك غادي يبقى يتسمع من مكان البعيد ولا عافاك عافاك رانا بوح بعوضة شمو بعوضة انت بعوضة ويه انا تنظهر بالجبروت انا والو انت بعوضة حنا بغيناك تكون حاجه ما بغيناكش تكون بعوضه اذا انت راك راضي انك تكون بعوضه انا بعدا ما بغيتكش تكون بعوضه انت راضي انك تكون بعوضه وحشر انا مسطف راسي ما عرفتش اش من طريق نشد ما غدروا بيا هادو كانوا تيعاونوني كانوا مولتي شدوا الشعر بالقران زعاتي وليت انا اللي كنشد الشعر والله هذا ما اللي كنت كندفعهم شتا هادشي كله اللي راك تقولو نتايا حنا عارفينو بلا ما تقولو انت كاذب تحسسني بلي راك تقول لي شي حاجه انت المستوى ديالك براسك عارف القدر ديالك انت واش كتسوى واش خاصك لا والله العظيم شت الحل هو التكرفص خاصك التكرفص والله الا خاصك التكرفص شت الحمار باش يتدريس على جوج جملات الشاورة وزيد راه طاش هكاك ديال العصر راه ينفض ونفض نفض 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 كان هاي ضغط على العيد مشي تعلم جوج كلمات شاورة بصح انت خصك كثر من حمار وان شاء الله القادم ادهى وامر واذا تبت فذاك ما نريد واذا امتنعت عما تفعل وتخرج طاعة لله ولكم دينكم ولي دين لا بأس لا إكراه في الدين ولما بغيت العفطات والمباركات وانا أصلا أنا اللي كنحسدها الله يسخر
انا ما بدك تحكي لي هذا السؤال، نبغينا النهايه الختام خلاصه. ماذا تريد انت؟ ماذا تريد؟ الى متى؟ ما هو الهدف؟ ما هي الغايه؟ عرفت انا هذا المال ماذا ستستفعل؟ شيرا ما عارفين وانت راك عارف. عرفت تسول صبعك تقول له تسول وتوقف مع الباب تقول له واش ظلم هذا الانسان؟ هاي يقدر يقول لك راك ظالم. لا هذا هذا البدهي، هذا اسئله بدهيه، نحن عارفين هذا الشيء. الختام ديال هذا الشيء اسمه الخروج. الخروج تريد الخروج؟ نعم. ما بغيت نبغي تخرج دوكا، ما بغيتش. نقول لك واحد الحاجه، انت عارفني انني عارفك بلي انت كتكذب وكتكذب ياك. انا لست كذب ولا لست تكذب. يلا اللي باغي يخرج عاد يقول لك غادي نخرج في الساعه في لمح البصر. توكلنا على الله، بسم الله تخرج طاعة الدنيا. لك شأنك، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. علاش كتعاونهم؟ ماشي ما كنعاودهم أنا، كتعاونهم. كل ميسر كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، كل ميسر لما خلق له. هادشي ما استطاع ينفع أخاه فليفعل. أنا كنحاول نطلب الله يوفقنا الخير. فنطلب الله يوفقنا الخير. والمعاونة كتقسم الأقسام. ومشور وشيء من أشياء المعاونة ينصر أخاك ظالما أو مظلوما. ويا أختي ولا مظلومة وأنت ظالم، أنت بغيت نخرجك من الظلمات إلى النور وينخرجها من العذاب ديالك. يعني أنا لا أنفع أنا حتى أصحح لك مفهوم المصطلح باش تقول لي كتعاونها ما تقوليش كتعاون. علاش كتعاوننا بزوج أنا وهي؟ نقول لك علاش. أنا الكوكس كنعاونها غير هي، ما نعطيكش الوقت ونهضر معاك. الكوكس كنعاونها غير هي، ننزل عليك ما نعطيكش كاع الفرصة ونوض ونبقى عليك وبتشري تربح بتشري تربح. شوفنا هذه تسال صح. الدليل انني كنعاونك اكثر ما كنعاونها انني ديما كنبليك راك في غيبوبه يا ابني. اتق الله، هذا حرام، هذا ظلم، هذا العمل لا يحبه الله، هذا العمل لا يرضاه الله. تجد الجزء الكبير من الحصه موجه لك مساعده لك، وجزء يسير من الحصه موجه لها ولا لاي وحده كتجي لهذ البلاصه. نعم نعم انا احب لك الخير. اذا استقرت هذه الفكره في عقلك، في عقل اي جن يجلس ذاك الكرسي ولا غيره يكون نظير لي انا، استقر انني احب له الخير اكثر ما نحب له الشر، نوصل النتيجة. بصح دائما اي جن كيشوف بان سبحان الله افكار غريبه. والله الا افكار عندكم افكار قمه الغباء قمه البلاده. النضج لو غباء تنتشوى. انا بقول لك الغباء المفرط هو هذا. ولما تجد جن يقيد نفسه بجسد ويترك الحياة الواسعة الشاسعة، فوالله لو كنت تفكر في الأمر بجدية هتلقاه غباء، هتلقاه جنون، جنون البقاء. والله العظيم شو الكون الشاسع والفضاء الشاسع، بحرا وبرا وجوا وكواكب ونجوم ولا وأقمار وشمس. الدنيا تبارك الله غير الكره الارضيه. شفت المجره اللي كانت واجدوا عليها؟ احنا الكره الارضيه اللي كانت واجدوا عليها تعد من اصغر الكرات. ما تهدرش لي عافاك على الكواكب والنجوم. ما شاء الله حتى هذا دخلنا فيها عاوتاني. ما شاء الله شاسعه واسعه، فهمتني؟ شاسعه وواسعه. وانت غادي تسمح في هذه الكره كامله تقيد نفسك بجسد انت ضعيفه فقيره عمرها لا تجاوز 60 70 80 لا طولت، وأعمار أمتي بين 76 كما قال نبينا صلى الله عليه وسلم. غباء هذا ولا ليس بغباء؟ جنون ولا ليس بجنون؟ مهما كانت النتيجة والربح والدخل، وخا يذبحولك حلوف وبقرة وعجل وكل شيء يذبحولك. أنا لست بالذبح. كيف؟ أنا لست أحب الذبح. وش ماذا تحب؟ نكمل غدا ان شاء الله وغادي نقصح معاك. سبحانك اللهم وبحمدك. بغيت نقولها لك ولكن سكت. تفضل انا باغي لك الخير. تيق هذا الامر، هذا غير تيق. تفضل. محائد مالو بيه صحي ولا صافي بيه صحي ولا
الذنوب جميعا. وسواس الموت وكتعالج عليه. أنا اللي داير ليها وسواس الموت. أنا اللي داير ليها وسواس الموت. أنا اللي كنخاف من الموت. أنا اللي شتحف في القبر وأنا ما بغيتش القبر. ما تنحملش القبر. واش بغيتي؟ أنا خفت ندخل داك القبر ونجيني ضيقات القبور. ما بغيتهاش. خفت. غفت من ضيقة القبور لأني ظالمة. الله يتوب عليك. قل آمين قل آمين. قد الله يستجيب. ما قدرش نقولها. علاش؟ راه غيغضب مني الله. علاش غتغضب منك؟ أقعد هادشي اللي داير أنا غادي لجهنم، عارف راسي غادي لجهنم. لا قوة إلا بالله، أنت كتضم راسك لجهنم. وراه ظلمتهم. ميزنا ربي بواحد الميزة، احنا المسلمين اصطفانا وحبانا بواحد النعم، من ضمنها واحد النعمة ما كاين حتى في دين على وجه الارض، الا وهي التوبة تجب ما مضى. التوبة يغفر الله بها كل ما مضى. شتما ما بلغ ظلمك وكفرك وعدوانك، ما توصلش لما وصل اليه في العالم. يعني ولهذا عندك تسولك النفس ديالك او الشيطان ولا العقل ديالك اللي كتظن انك ذكي وانت لست ذكي. انا لست بذكي، انا تقهرت بهذا الشيء كامله. اسمع شت، مجرد ان ترفع سبابتك الى السماء بحال هكا تقول اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله، منا مش غير منا، مش كذبا، مش تملقا، مش خوفا، لله عز وجل فقط لا غير. اعلم علم اليقين انك بدات حياه جديده، كانك عاد تولد، كانك عاد ولدت. ملي كيتزاد الصبي يكون له ذنوب، ملي كيخرج من بطن ديال امه عنده ذنوب، ورقه بيضاء. شت الى رفعت السبابه ديالك واعلنتها الاسلام، انا نشهد لك جهه امام الله عز وجل، اقسم بالله دابا ما نقدرش نخرجها، خاصني نخرجها من قلبي. كأنك ولدت، الله يوفقك، كأنك ولدت، والله إلا كأنك ولدت ورقة بيضاء، يغفر الله لك كل ما فات. واخا كاع هادشي اللي درت فيها كامله. ربي قال لك ما كتعدى 12 سنة. الله قال، الله قال، الله قال، اسمع الله ماذا قال.
يا عبدي لو بلغت ذنوبك عنان السماء واستغفرتني لغفرت لك. كاين شي حاجه كتطلب معك؟ كاين شي اله ارحم واحن من هذا الاله؟ اما يغفر الذنوب الا الله. التوبه تجب الغضب. اسلم لله تسلم. يؤتيك الله اجرك مرتين. اسلم لله تسلم. يغفر الله لك كل ما فات. يكون الله معك. الله يسير حياتك. إذا تركتها عوضك الله خيرا منها. من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منها. تقلت لي حتى نسلم قلبي ذاك شأنك. أنا اللهم إني قد بلغت اللهم في شهادة. أنا علي نوصل لك. أنت عليك تسمع وتطبق. طبقت ما جاوبت. ما طبقت خسرت. سبحانك اللهم بحمدك غدا نلتقي. جيتني بفكرة هذا كما أريد. ما جنيش بفكرة ترضي الله عز وجل وترضيها وترضيني وترضي زوجها. أنا قادر نبطل السحر راسي. أتمنى. أنا كنشوف فيك طاشا كنشوف فيك. كنشوف فيك بالفكر خير. غير أنت مطفطف مطفطف شوية. مالو ما عارفش. خفيف. فيك بزاف. الله إلا خير فيك الخير. الله يتوب عليك. مرون. مرون. إيه مرون. مرون مرون مرون. مرون في دماغي. الله يثبت أفكارك. الله يرزقك الحق. كاين شي افضل. انا راه ما كنتش ندير شي حاجه غير الخوف اللي احتاجتني هاد العين والحسد عاد بديت نخدمهم فقط. هادشي هو اللي كاين كاع من هادشي كلشي. اتق الله. اتق الله يكون معك الله. الله راه يشوف فيك الان. لو كان الله ما كانش يحبك ما يسخرلكش اللي يبين لك اللي يقرا لك القران اللي يوعدك اللي يدعيك. الله كيحبك وما كيحبكش. هاد الجلسه اللي راك جالس الان وتا هي وتا هي وما بغاش تمشي عند شي حد مشعويد تتقول يا ربي نبقى هكا ما نمشي عند مشعويد. لا مازلت تنفكر تنقول علاش يعني ما تتفكرش على راسها كتفكر على انها باش تمشي للجنه انها باش ترضي الله. هادشي اللي زاد تيطعني. هادشي هو اللي كاين قلتو لك. الحمد لله. سبحانك اللهم بحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك من جميع ذنوب الخطايا نتوب إليك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر لنا عيوبنا. وامهدنا إلى الحق واهدنا وارجعنا يا ربي إلى الحق هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. اللهم أصلح أحوالنا. واغفر يا ربي ذنوبنا. استر يا ربي عيوبنا واهد قلوبنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن لنا وليا ونصيرا ومعينا وظهيرا. اللهم يا من ترانا وترى مكاننا ترى حالنا يا من تعلم سرنا ونجوانا يا ربنا ويا سيدنا ويا الهنا ويا مولانا يا غافر الذنب العظيم يا قابل التوبة يا شديد العقاب يا من سبقت رحمته وعقابه وعذابه يا لطيفا بعباده يا لطيفا بعباده يا لطيفا بعباده يا لطيفا بعباده. اللهم إنا نسألك اللطف في كل شيء. اللهم الطف بنا. اللهم الطف بنا. اللهم أزح ما في صدورنا وقلوبنا من هم وحزن. اللهم انقلنا من التعاسة والشقاء إلى الفرحة والسعادة. اللهم انقلنا من الهم والحزن إلى الفرحة والسعادة. اللهم علق قلوبنا بك ولا تعلقها بغيرك. اللهم انصرنا نصرا عزيزا مؤزرا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم اجعل اكبر همنا رضاك. اللهم انا نسالك الرضا ونعوذ بك من السخط. اللهم انا نسالك الجنه ونعيمها ودورها وقصورها. وقبل الجنه اللهم لا تحرمنا النظر الى وجهك الكريم. اللهم لا تحرمنا لذه النظر الى نور وجهك الكريم. اللهم لا تحرمنا لذه النظر الى وجهك الكريم. اللهم لا تحرمنا لذه النور الى وجهك الكريم. لا اله الا انت. لا اله الا انت. الامر امرك. والشأن شأنك والمشيئة مشيئتك والقدر قدرك. تعطي يا ربي لمن تشاء تنزع ممن تشاء. اللهم انزع الهم والحزن من صدورنا.
اللهم انزع الهم والحزن من صدورنا، وانزع الداء والمرض من أبداننا وأرواحنا وأجسادنا وعقولنا. اللهم يا رب السماء والأرض، يا من كشفت الضر عن أيوب، يا من أرجعت يوسف لأبيه يعقوب، اللهم يا من كشفت الضر عن أيوب، اكشف ما بأبداننا وأجسادنا وقلوبنا وأرواحنا من ضر. اللهم ارجعنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا، اللهم اعلي قدرنا بالقرآن، ارفع شأننا بالقرآن، وأعزنا بالقرآن، وانصرنا بالقرآن، واهدنا بالقرآن، وشافنا بالقرآن، وداونا بالقرآن. لا إله إلا الله وما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم.